شوف جارنا اللي مسبحه حلو، جارنا اللي بالطرف هون اللي جنبنا، هاد جاب لنا ورد، والله انه مزوق. عم بيقلنا اهلا وسهلا جيراني. الله يستر، بدي اشوف انا بعد سنه هل حيبعت لي ورد ولا حيبعت لي الشرطه. بسم الله، شو في؟ لا كيف بدي اتمرن برا؟ ليه؟ هذا الدبور هيك قاعد عم بيطير. حلو، جايين يرشوا المفروض اليوم يمكن. كل شو بدنا نعمل اليوم؟ كل شيء؟ عم بحاول اخلص قد ما فيني يعني. بدي اجيب. شفتي صحيح نسيت اقول لك، هذا بيت للعصافير. No. ايه. No. والله. عن جد عم تحكي؟ والله عاملينه يعني بيت في للعصافير. baby. شفتيه؟ شفتيه على كل بيت عاملين بيت عصفور. بدي اجيب لهم اكل. حبيبي كيف بدك تطعميهم؟ بدك تشوتيهم فيهم؟ بحط لهم، الام بتطلع بتاخذ اكل بتطعمي اولادها. كيف بدك تحطي لهم؟ ليك عندهم غرفتين كمان. غرفتين وصالة. والله اجواء. يلا يا جماعة كل واحد لسه ما مجهز حاله. يا سلام، الكراتين مش راضيين يخلصوا والله. انت مش لازم تروح تمرني؟ لك لا مو هلا، هالأربعة. شو اللي مو هلا وال setup اللي عملتيه؟ بس عم شوف يعني، بس هيك عم شوف الوضع كيف وال view تمام، بس مو هلا، 4:30. حتقدر على 4:30؟ بدك يعني اعمل تمرين هلا مشان موت عطش كثير قبل الفطور؟ لا خلص. انت ادرى، انا ما دخلني، انا ما دخلني. مع السلامة. في اشياء غريبة انا بحياتي ما شفتها، شو هذا؟ okay يا جماعة، so نظفنا البيت، اجوا عملوا له تنظيف عميق، بس شوفوا الارض فجأة لقيتها هيك، بس ما كانت مبينة علي يعني، خاصة لما تكون من هالجهة هيك ما كانت مبينة كتير. تمام هلا على الكاميرا مبينة يعني سبحان الله. بس المهم لما طلعت على الطابق اللي فوق عم بطلع عليها لقيت الارض مبقعة، قلت بس خربت راحت فيها. هلا بورجيكم كيف كانت من فوق. المهم فطلع هاد من ضخ المي، لان ضخوا مي قوي، فطلع خطوط مكان ضخ المي. فهلا بده يضخوها كلها، يعني كلها بدها تصير نفس لون هذا الغامق. فيا هذا يعني هذا اللون. فلا نشوف، يا حتلاقوني هون هاي المنطقة تحولت رمل لان كله خرب، يا انه حيزبط، حيطلع زابط، حيطلع حلو. لنشوف.